في وقت الحزن والإحباط من الطبيعي نفكر ونلقي نظرة على ماضينا بأسف ونستهتر بقيمة حياتنا وكأنها بلا معنى. في هاي النقطة نحن بناخذ وبنجمع فقط ماضينا السيء والأوقات العصيبة اللي واجهتنا، مثل التجارب الفاشلة اللي مرينا فيها أو الأحلام والأهداف اللي ما قدرنا نحققها في الماضي. في النهاية هيك تتكون عنا كمية من الحواجز اللي بتسد طريقنا للوصول إلى أحلامنا. عزيزي المشاهد، أنا اليوم بهاي الحلقة راح أعطيك معلومات وسر تشرح فيه حياتك بالطريقة اللي أنت بتحبها. مشان تاخذ أكثر قدر ممكن من المعلومات وتستفيد من هاي الحلقة، زبط فنجان قهوة مرتب أو مشروبك المفضل، خلينا نبدأ. من الممكن نفكر في بعض الأحيان أنه الحياة بيتم سرد قصصها عن طريق بعض الأغبياء المحبطين اللي بيقدموا في قصصهم المعاناة الحزينة اللي في الحقيقة ممكن تكون بالنسبة لنا تافهة. على مدى تاريخ البشر أن ما بنقدر ولا بأي طريقة تجنب الحزن أو الإحباط اللي بنشعر فيه، ولكن السؤال المهم هون، هل يا ترى لازم يكون للحياة معنى ولا لا؟ في الواقع أيها المشاهد العزيز، هذا الجواب بيرجع للراوي صاحب القصة نفسه. في الواقع كمان مو قصص الحياة دائما واضحة، وبيأكد على هذا الكلام ويليام شكسبير. بيقول شكسبير أن قصة الحياة تختلف من شخص إلى آخر، لأنه في بعض الأحيان ممكن تكون مجرد كلمات غير مفهومة وما لها أي معنى حقيقي، ولكن إذا حازت على الاهتمام والتعاطف والتركيز الكافي بحيث تلقى المعنى اللي ممكن يكون مقصده مستقبلي. من المهم أنه نقدر نألف بطريقة تانية لنوصل لمعنى أكبر، لنسرده ونستفيد منه لما بيتحول لقصة. إذا حاولنا عكس القصة لنشوف الاختلاف بين اليأس والألم، بيعتمد وبيكون على حسب اللي بيقص هاي القصص والإثباتات والحقائق الموجودة فيها. بس من المهم نعرف انه ناس قليلة جدا عندها الشجاعة والوعي الكافي ليعبروا ويكتبوا قصصهم، وهي هي النقطة المهمة والمشتركة عند كل الفنانين حول العالم ومنذ قدم التاريخ حتى يومنا هذا. وباختلاف الثقافات والأعراق انت بتقدر تكتب قصتك، ولكنك في اغلب الاحيان، وهذا عند عموم الناس، بتفضل تخزنها داخل دماغك. في حياتنا اليومية بنكون عن نفسنا قصة ولو قصيرة، وبنرسم الخطط شو بدنا نعمل او شو عملنا، وبنفكر بشكل عام كبشر في بعض الاحداث اللي بتصير داخل يومنا، وبنسأل حالنا في بعض الأحيان ليش صارت أصلا. كل يوم بنشوف في أنفسنا بننسج قصة مين نحن ولوين رح نروح وليش صارت بعض الأحداث مثل ما قلنا. ولازم ننتبه لأنه ممكن يكون كتير مننا قاسي بسرد القصص اللي بيسردها. لاحظ بعد أي شيء عملته خطأ في الماضي، أنت بهي الحالة بتشوف نفسك غبي وبتعذب نفسك بشكل مبالغ فيه، وأنك عشت دمار ومشاكل بشكل لا يصدق. ونحن في آخر كل يوم بنحكي قصصنا لأنفسنا بهذا الأسلوب العنيف، وبعد ما بتهدأ وبترجع الأمور ويصير كل شيء طبيعي، بنهدأ وبيصير الوضع مختلف في التعبير. لذلك ما في داعي نعبر عن أنفسنا وعن تجاربنا بعنف أو بطريقة جلد الذات المعروفة في رواياتنا، بحيث تكون متعاطف ورحيم ومتوازن من داخل القصة والتجارب. في عنا كتير قصص اليوم مشابهة للأسلوب المطروح، مثل قصص الأنبياء، العلماء، الشعراء، أشباه شكسبير ورافائيل وموسى ويعقوب، بحيث تكون قصص أكثر مرونة وتجذب الجمهور بشكل شبه حيادي على الأقل. هاي القصص بتلعب دور كتير كبير ومؤثرة في المجتمع، بيلعب فيها الحق والعقاب والتسامح والتضحية والخطأ والعدالة بشكل كبير، بحيث تخليك تفكر بعمق وحتى تستحوذ على أفكارك. الفنان والراوي والكاتب بيعرفوا كتير منيح أنه الحياة لها معنى ولو ما ظاهر لأغلب الناس، ومروا وبيعرفوا كتير منيح أنه مسار الحياة مليء بالنجاح والخذلان والفشل، لأنه أي علم أو عالم أو نجاح بينبع من قلب التجارب أو من عمق المعاناة والمحاولات الفاشلة. التجارب والمحاولات هي اللي بتخلينا نكتشف أعمق التفاصيل اللي في الحقيقة من الصعب أنه نشوفها بوضوح، وبعدها بتصير تلعب دور كبير في قرار ممكن نتخذه في المراحل التالية. من الممكن يكون عند الناس تصور مغلوط عن الفشل، فإذا سألت أغلب اللي فشلوا عن الفشل رح يكون التعبير والشرح فيه أشبه بعدو شرير، وهذا هو الغلط. الفشل هو التجربة مو أكتر، وله تأثير بعد التجربة بأشكال متعددة. وتذكر كتير منيح، فشل التجربة لا يعني أبدا أنك انتهيت، بغض النظر عن نوع التجربة، هي فقط بتحصل لتوضيح أفكارك وتصوراتك عن نفسك. ممكن تكون شخص عدى بعدة تجارب من عدة أنواع، وبالتالي هي التجارب عملت لك ألم وخلتك شخص شبه ضايع، بس من المهم أنك تعرف ما كانت عن عبث أو بدون أي سبب جوهري، وممكن يكون غير مألوف. من المحتمل أنه نكون عدينا بسلسلة من العلاقات الفاشلة واللي تركتنا حائرين وألمنا كتير من الناس، بس هي اللي خلتك شخص واعي وحذر، والأهم خلتك شخص طموح وعاقل. ممكن تحب وتفشل في أول مرة، بس لازم تعترف بأنك شخص مختلف بعد التجربة، ذو خبرة ووعي، والمهم من هذا كله أنك تعلمت. الواقع بيقول ما في أي حدا وصل للقمة بدون فشل، المهم أنك ترجع توقف وبعزيمة وتنسى الماضي وتسامح نفسك. الراوي الجيد هون ممكن يعكس الانطباعات، بحيث يوضح أنه الشخص الأساسي في القصة مو من الضروري يكون مسؤول عن الفشل أو النجاح في القصة.
واكيد ما بنكون الكتاب والمؤلفين لتفاصيل حياتنا بالكامل. المهم هون ما تكون الحكومة او الاقتصاد او اعدائنا او الاهل وحتى البشر ووجودهم المأساة الحقيقية في القصة. اذا بدك تكون كاتب او راوي معبر بشكل جيد، من المهم ما تاخذ وتكتب الامور بشكل شخصي، وهي وحدة من صفات الرواة الجيدين. في الحقيقة حياتنا بتعدي بمواقف متكررة على جميع الأصعدة، بحيث أن تصلح تكون قصة جيدة في كل يوم ممكن نروي فيها الألم والحزن والظلم وحتى السوء، وليش مرت بعض الفرص بدون استغلالها، ولحظات الحزن والسعادة بشكل واضح. بس النقطة اللي ممكن تكون ثابتة، الروائي ما لازم يكون شخص غبي لدرجة شرح قصة بدون معنى أو هدف واضح. أهم أسباب وصول القصة للمستمع أو القارئ وحتى المشاهد إنها تنحكى بواسطة شخصية ذكية وحكيمة، والأهم تتميز بفرديتها عن أي قصة تانية وتكون ذو معنى عميق. النوايا الطيبة حتى مع وجود بعض التناقض وجودها أساسي. الشجاعة والكرم والمثابرة ضد الصعوبات احتمال مهم، أو وجود السعادة والنجاح مثل ما قلنا ضمن اليوم حقيقة تذكر وتكتب. في حلقات هذا البرنامج يا عزيزي بنتعلم من الحياة ومنوسع من علمنا، لذلك فيك تشوف المزيد من المحتوى في وصف هذا الفيديو وفي قوائم التشغيل، وتشوف الحلقات السابقة اللي صورناها وتنتظر الحلقات القادمة. لذلك لا تنسى تشترك في القناة وتفعيل زر الجرس وتعملنا لايك وتابعنا في الانستغرام والفيسبوك كمان. وشكرا على المتابعة، إلى اللقاء.